والله لا خرج. هو الحريفي اللي فيها ال domaine والله ما تيخرج، خاصو يبيع هاد السلعه، خاصو يخرج يعمر يجيب سلعه اخرى. الحرفة مزيان يكون فيها الرخاء، حنا راه ما باغيينش الغلا. هاد الغلا راه ماشي كان يمحنهم غير هما، راه حتى حنا تيمحنا. حنا راه مزيان هاد الشيء، تشتي هاد الشيء. حنا راه دابا عولنا على الخسارة، عولنا، ولكن هذاك الشيء الاولى كانت صعيب. وانا ضعيف الضعفاء، حنا الله خلقنا بحال هكا الضعيف والغني، حنا عايشين بسترة الله ورضات الوالدين، هاد الشيء باش عايشين. راه ماشي جاتنا الضربة غنطيحوا، راه والله تنبقاو ديما نبانوا في الشاشة. هاد الموقع راه ما نتململوش منه صافي. هاد الموقع حيت هي حرفتنا. اللهم بارك ما شاء الله. شحال اخويا دابا كمان يجيب مليون يشري 10 عليك. الحمد لله. والكساب هو مسكين اللي الكساب هو الله يحسن العون. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مباشرة من قلب السوق الاثنين قصبة التادله، تاريخ 3 شهر 3 2025. ما شاء الله نديروا افتتاح بهذا الخير اللي تبعت الخوت خارجه. اللهم بارك. السلام عليكم، مرضي بخير ما شاء الله. شحال خرجت اخويا السلعة؟ 52 2600 درهم الخوت ما شاء الله. اللهم بارك. اخويا جواد اخويا الكساب محن اخويا جواد، الله يحسن العون اخويا ما شاء الله. 2600 درهم الخوت باش خرجت السلعة. اللهم بارك. الله يسر المرضي، الله يجيب لكم التيسير. مرضي صباح الخير. صباح الخير اخويا. اللهم بارك. الثمن شحال اخويا؟ الثمن اخويا 128 128 64000 الواحد. اللهم بارك. خديتيهم اخويا ان شاء الله شي مناسبة؟ لا اخويا على الكزار. كزاره ما شاء الله. اللهم بارك. كي داير السوق اليوم؟ كي جاك الثمن؟ السوق اليوم اخويا الله تصوبت يلاه تقادت الحمد لله. دراوش غتاكل اللحم الحمد لله. هادشي اللي بغيت. واخا الكساب محل الله يكون ليه في العون. الله يكون ليه في العون. شوف لي مرة اخرى ان شاء الله. خير ان شاء الله خير. واخويا دينام 64 الخوت. اللهم بارك. 4200 درهم ثمن مناسب. اللهم بارك. جري السنة المرضى ما كاسرينش اخويا، ما كاسرينش. اللهم يسر. اللهم يسر. واللحم خلي الناس تاكل في الغالي. شحال تقريبا شحال طيح الكيلو المرضى؟ تقريبا شحال طيح الكيلو؟ شحال طيح ب 18 100 اخويا. 18 100 باش طيح الكيلو؟ الكيلو الغنمي. الغنمي تا كزار. اييه. الله يسهل عليك. يقول لك شي حاجة اقل من 18 راه النعجه هذيك ولا اللحم كبير ولا اللحم ما خدامش. مال الصغير 18 100. ياك خويا. حقيقة في الدقيقة. ايوا. اللهم يسر خويا، سير على الله. 90 درهم المليح. سير على الله. اللهم يسر. 12 100. واش كل بقى النعجه 64 الخوت 3200 درهم. 110 قداش كساب. محمد الخير ما شاء الله. خدات الصديق. السلام عليكم. بخير. شحال المرضي الثمن؟ باش خديتي؟ اللهم بارك. 55 2750 درهم ما شاء الله. هذا ان شاء الله اخويا شي مناسبة. مناسبة ان شاء الله ما شاء الله. كي جاك الثمن اليوم المرضي؟ طيح السوق الحمد لله الحمد لله. خير 110 كان 110 دابا كان ب 5500 درهم الخوت. خدا هذا الاخ ب 55000 يعني في 2750 درهم ان شاء الله مناسبة. الله يستر المرضي والله يجيب التيسير. حولي مليح. اللهم بارك. خدا هذا السيد نسولو ونعرفوا الثمن ما شاء الله. السلام عليكم. المرضي بخير. اش داير السن ديالو؟ سنان الحليب اخويا. سنان الحليب ما شاء الله. سنان الحليب الخوت. شحال تلقى الثمن؟ 81. قديتي اخويا؟ 81 4050 درهم تقريبا. شحال كان هذا؟ كان اخويا 160. 160 8000 درهم باش كان الخوت. اللهم بارك. هذا ان شاء الله شي مناسبة. مناسبة ان شاء الله. اللهم يسر المرضي بالصحة والراحة. واشركم مبروك. الله يسر خويا. سير على الله سير. ما شاء الله هذا الخوت راه كان 8000 درهم الخوت ما شاء الله. حولي خداو هاد الناس نسولوا لكم الثمن. السلام عليكم. بخير المرضي ما شاء الله. شحال خديتي يا خويا؟ 55 الخوت 2750 درهم. هذا ان شاء الله شي مناسبة. اللهم بارك. كي جاكم الثمن اليوم؟ الحمد لله الثمن مزيان. الثمن مزيان. هذا الاخوان راه كان ب 5500 درهم رجع ل 55. اللهم يسر خويا بالصحة والراحة. بالصحة والراحة. اللهم يسر. سير على الله. 55 يعني 2750 درهم الخوت. اللهم بارك. حولي غليظ. اللهم بارك. خدا السيد نعرفوا نسولو نعرفوا الثمن. عمي السلام عليكم. كي داير؟ بخير. اش داير في السن ديالو؟ مازال ما كسر. مازال ما كسرش ما شاء الله. الثمن شحال خديتي يا عمي؟ شحال باش تقضي؟ 90000. 90000. 90000 الخوت 4500 درهم تقريبا. هذا عمي بشحال كان؟ تقريبا بشحال كان؟ ما عرفت تقريبا شحال كان الجماعة؟ هذا كان 180 160 180 160. هذا مليون. اذا كاين عند مليون باش كان عمي؟ كان الخوت ب 8000 درهم كما قالوا الاخوان، 7000 درهم، 8000 درهم باش كان. هذا السيد ب 4500 درهم ان شاء الله. هذا ان شاء الله شي مناسبة عمي. اللهم يسر. انا الخوت اللهم بارك، 4500 درهم ما شاء الله. فابور عمي. انا مولانا هذا هو الكلام، كلشي غادي يدوز، اللي عطى الله هو هذا. الحمد لله، الله يرحمنا ويقوي الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. والوقت راه مازال طويلة، مازال الايام الله طويلة. انا بعدا كنطلب الصحة ديالي غير تكون عندي، ما يكون غير خير ان شاء الله. الحمد لله، الصحة هي كلشي، هذا هو الكلام المعقول. واللهم يسر، اللهم يسر. هادو عطاو فيهم 2000 درهم وتيقول فيهم 50000 ريال، 2500 درهم. هادو حوالا هما، والله يسر. مرحبا، شحال اخويا تباع؟ 49000، 49000 باش تباع، 2450 درهم. غير سنان حليم هذا 1450 درهم. تبارك الله. حولي 2450 درهم باش تباع. الله يسخر اخويا العزيز، الله يحضر البركة فيك. هذا بلدي، هذا صردي بلدي. تبارك. شحال هاد الخريفه السي دريس؟ اخويا شريناه ب 17 اخويا سعيد. ب 17000 ريال، 850 درهم. هذا باش شراه، باش شراه الخروف هذا سنان حليب. اليوم الحمد لله راه خير من السبت، راه الامور راه ولا فيها الرواج، البياع والشرايه بانوا، الجزاره بانوا. اييه، الجزاره شراو الحواله ب 60000 اليوم. شحال من جزار كان خوا الحانوت، اليوم راه دابا ولا يشري عاوتاني، عمر الحانوت ديالو. كلشي غادي ياكل اللحم دابا الحمد لله. والخير موجود. قول السي دريس الخير موجود. الخير موجود والرواج كاين. الكسابي راه ما كاينش، الناس تيقلبوا على الكسابي ما لقاوش. الكسابي، الخروف ديال الكسيبه، الكسابي قليل دابا. الكسابي قليل ما كاينش. والسواق مازال ما عمروش. ما تهرسوا غير دوك الناس اللي ماشي حرفه. ياك. الحرفة ما عندهم فيها غير مولاها. راه غنى عليها عمي دريس السلطان الخالد، قال له لا كنتي دقاق دق، كنتي مهراز تصنت للدق. هاد الحرفة يبقاو فيها غير مواليها. والله يدير الخير اخويا. هذا هو. الله يكون العوال للجميع اخويا. الانسان راه كيكون خاسر واحد الفلوس ثقيلة عاوده. هو اللي ماشي حرفته تلاح هذا المسكين تيضيعو تيزيرو في السوق، علاش يمشي بحالو؟ الحرفة يبقاو فيها غير مواليها. نيشان اخويا دريس، الله يدير تاويل. والناس اللي تيصادقوا تيشريو تيخدموا بالمعقول، اما حتى هذوك اللي تيخلقوا راه هما اللي غيضيعوا السوق. هما اللي ضيعوا. ضيعوا فرعوا كاع، يدخل واحد ما عرف ثلاثة يطلع على بياع شري، يطلع على كساب، يبدا يكذب. البيع والشراء دابا يبقى بلاصتو. كان الناس تيتعرضوا برا ليه يكتبوا على عباد الله يعمروا عليهم، دابا البيع والشراء ولا بلاصتو. البيع والشراء في السوق مريقل مقاد، لا كذوب لا تحرم. الله يدير الخير اخويا ادريس، الله يدير الخير. شكرا. على شحال عاطين فيهم؟ 29000، 29000، 1450 درهم. هذا نعطيه لكم 1450 درهم، 29000 ريال. هذا الخرفان جملة 29000 جملة. اللهم يسر اخويا. اسمح لي خالي الله يحفظك. عطاو 32. 32 اللي معطيه فيها 32 1600 درهم، 1600 درهم في هاد الحوليات هادو ديال الكسيبه هادو تبارك الله. 1600 درهم تبارك الله ما شاء الله. اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم يسر. الله. 32000 كما قلت لكم 1600 درهم هذوك السبيات تبارك الله ديال الكسيبه. شحال اخويا؟ 34 جملة. والدات كلهم ولا؟ هذه شحال عطاوهم؟ سبعت هذه وقع. شحال مشات؟ هادو اللي 34000 تبارك الله جموع ياك. 34000 1700 درهم اثنين ديال الحاجب الاخوان الجموع تبارك الله. عندهم شي خروف وجوج خرفان وخروف لا. اللهم يسر. هادو عطاو فيهم 3000 درهم. ها 66000 ريال. اش دايرين في السن ديالهم؟ هذا يلا كيطلع اثنين. كيطلعوا ثنايا. بحال بوسنين الحليب. 66000 ريال، تبارك الله، 66000 ريال هادو. اللهم يسر. لا لاباس عليك، بخير، هانيه، مزيان، الله يبارك فيك. 3300 درهم، اللهم يسر. بوسنين الحليب. خاصنا الحليب. حساب ان شاء الله. ياك، الله يحسن العوان اخويا، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، الله يحسن.